पंचम कलमा सुनाओ बेटा फैसल, ऊंची आवाज़ से। मिया कुल्ली ज़ंबिन أزلمته حمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار القلوب غفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ششم كلمة راجي كفر باري كفر سير قال اللهم إني आवाज़ से बेटा आवाज़ से। أعوذ بك من أن نشرك بك شيئا وأنا أعلم शाबाश आवाज़ से। وأستغفرك لما لا أعلم به وتبرأ من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأستغفر وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. माशाल्लाह बोलो।